الحسن من الرباط. السلام عليكم الحسن. السلام عليكم اختي امينه. بخير. مرحبا، الله يبارك فيك، تفضل. عواش مبروك علينا وعليك. شكرا لك. الله يجازيك بخير. بغيت نسول واحد الاسئله الله يجزيك بخير. نعم. واحد الرحمن. نعم سيدي، اهلا وسهلا. الرشوه بغيت نسول عليها، نهضر على الرشوه. الله يرحم والدينا. كان مالها؟ واش حرام الرشوه؟ واش حرام الرشوه؟ واش حرام؟ واحد في المقاطعه مشيت نصاوب شي ورقه وما بغاش يصاوب ليا وطلب مني الرشوه وما بغاش نعطيوه في ديك الساعه الاخرى وخرجت بحالي ما بغيتش نصاوب هذيك الورقه بالرشوه. نعم. واش حرام تعطيها؟ نعم. وي وانا ما بغيتش. قال لك حيت سمعت في القران قال لك على الله والرسول المرتشي هو طلب مني الرشوه. انا ما بغيتش. كنت سولت عبد الرحمن يوضح لي على الرشوه واش حرام. بالنسبه للرشوه استاذ، الا طلب منك شي حد الرشوه باش يقضي لك شي غرض، يعني ورقه اداريه الى غير ذلك، واش تعطيه ولا ما تعطيهش؟ هذه رشوه، هذه رشوه، لان الورقه الاداريه الاداري مطالب باداء واجبه مع كل مواطن. فالدولة وضعت هذا الإداري أو هذا المسؤول في هذا المكان ليعطي الوثائق للناس، ماشي باش يعرقل باش يشد الرشوة. نعم. فهنا تنقولوا هنا الرشوة حرام، هنا بهذا سميتو هذا. لكن كتبقى بعض أحيانا تتبقى بعض الأمور اللي خصنا نتكلموا فيها، على أن واحد المواطن تيلقى عرقلة باش يوصل للحق ديالو. الا ما درتش بحال هكا ما غاديش ناخذ الحق ديالي. وكا عباد الله، ولدي غادي يضيع لان عنده امتحان خصو يدوز يوم كذا وكذا الى اخره، وما الجمعه ولا الصباح ما خديتش الوثيقه ديالي، هو راه خصو يدوز تيبقى واقف. هنا قال العلماء اذا ضغط على الشخص لتقديم الرشوه مكرها مجبرا، يعني بالوسائل، لان كاين عندهم هاد الاداريين شي وحدين منهم ماشي كلشي. نعم. شي وحدين فيهم عندهم وسائل كيدفعوا بها المواطن او الشخص او الى دفع الرشوه بزز منه. كيبدا عارفين بديك الوثيقه يحتاجوا لها الى اخره، كيبداو يضغطوا عليه، واخا باقي ما جاش، واخا الى اخره، فهم راسك. الا شفت بحال هكا، قال بعض العلماء انه اعطي الرشوه، هذه ماشي رشوه، كناخذ باش ندافع على حقي، نشد حقي، هذا جائز. لان الرشوه علاش؟ واش غادي نضيع شي حق ديال شي حد؟ ما ضيعت حد، انا حقي بغيت ناخذه، خديته بهذه الطريقه. ولكن هذه الطريقه ماشي خصها تكون ديما عندنا. ولكن هذاك اللي خداها راه في كل الاحوال هذاك واخذ الرشوه. اما انا قد اجبرني عليه، اكرهت عليه، انا ما بغيهاش، انا كنعرف بانها حرام، بغيت باي وسيله اسيدي راه وثيقتي بغيت ناخذها، هو كيجرجر فيا، فما لقيت غير وسيله ديال هاك واخذت. نعم. هنا هذه راه لا تسمى بالنسبه لي انا رشوه، تسمى رشوه بالنسبه اللي خداها. نعم. الموظف اللي خداها. وانا لما كنقول بحال هكا الله يجزيكم بخير، هذا ماشي يعني خصو يسري على الاحوال ديالنا كامله. لا سيدي، غادي نمشي نطالب بالوثيقه ديالي، عطيني وثيقتي، عطيني ما كاينش ندخل عند المسؤول، ما كاينش الله غالب. لكن تتبقى بعض الظروف اللي تتكون الانسان مخنوق فيها، وواقف على وثيقه، واقف على واحد مثلا العلماء قال لك ودي مثلا واحد يعني مشى دار مباراه، وديك المباراه منقين لها ناس ما عندهم لا مستوى لا والو، واحد عنده مستوى عالي وجايبين لها ناس ما لا مستوى لا شهاده لا والو، وجايين بالوجهيات الو. قال لك كي شفتك قال لك يجوز ان هذاك يعطي حتى هو ليأخذ حقه باش ما يضيعش. هذا قالها بعض العلماء احسن مني في العلم، قالوها. ولكن هذه ما تتسمىش رشوه بالنسبه لي اللي خداوها. على العموم تبقى الرشوه عموما حرام، لا اللي كيعطيها ولا اللي كياخذها، الا للضروره، للاضطرار اللي كيكون مكره الانسان. نعم.